بسم الله الرحمن الرحيم. يا ملك يا قدوس الله شافي الله كافي. يا سلام يا مؤمن الله شافي الله كافي. يا مهيمن يا عزيز الله شافي الله كافي. يا جبار يا متكبر الله شافي الله كافي. يا مصور يا مفيد الله شافي الله كافي. يا مبيد يا ودود الله شافي الله كافي. يا بعيد يا قريب الله شافي الله كافي. يا كبير يا متكبر الله شافي الله كافي. يا قادر يا مقتدر الله شافي الله كافي. يا وكيل يا كفيل الله شافي الله كافي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. يا رازق يا فتاح يا كبير يا مرتاح يا رازق يا رازق يا باعث يا وارث يا تواب يا رازق يا رازق يا محمود يا معبود يا ودود يا رازق يا رازق يا عزيز يا مهيمن يا متكبر يا رازق يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا غني يا طاهر يا مطهر يا منتصر يا غني يا غني يا مسبب الأسباب يا غفور يا غني يا غني يا مجير يا محسن يا متكرم يا غني يا غني يا منعم يا مفضل يا عظيم يا غني يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا حي يا قيوم يا خالق يا مصور يا حي يا قيوم
يا حي يا قيوم يا مجيب يا كريم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا مقيل يا منيل يا حي يا قيوم يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا علي يا بصير يا ظهير يا كبير يا علي يا علي يا ناصر يا منتصر يا وارث يا علي يا علي يا ناصر يا منتصر يا وارث يا علي يا علي يا ظالم يا غالم يا شكور يا علي يا علي يا محسن يا مجمل يا باذخ يا علي يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا كافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك منك يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم إني أسألك الأمن والإيمان في الدنيا والآخرة الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال رب انصرني على القوم المفسدين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إني أعوذ بك من البخل وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من أن نرد إلى أرذل العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. اللهم اغفر لي ذنبي خطئي وعمدي. اللهم إني أستهديك لأرشد أمري وأعوذ بك من شر نفسي. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. يا وكيل يا كفيل يا ملك يا قدوس أنت المعافي وأنا المبتلى. يا عزيز يا جبار أنت المعافي وأنا المبتلى. يا مفيد يا مدبر أنت المعافي وأنا المبتلى. يا وكيل يا كفيل يا معيد يا مبيد أنت المعافي وأنا المبتلى. يا منيع يا سميع أنت المعافي وأنا المبتلى. يا بعيد يا قريب أنت المعافي وأنا المبتلى. يا وكيل يا كفيل يا حنان يا منان أنت المعافي وأنا المبتلى. يا خالق يا مصور أنت المعافي وأنا المبتلى. يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا منيل أنت المعافي وأنا المبتلى. يا وكيل يا كفيل أنت المعافي وأنا المبتلى. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. يا
يا أحد يا صمد وأنت رجائي في كل شدة يا حليم يا كريم وأنت رجائي في كل شدة يا حكيم يا قديم وأنت رجائي في كل شدة يا مفيد يا مدبر وأنت رجائي في كل شدة يا ظاهر يا باطن وأنت رجائي في كل شدة يا طاهر يا مطهر وأنت رجائي في كل شدة يا بعيد يا قريب وأنت رجائي في كل شدة يا جبار يا متكبر وأنت رجائي في كل شدة يا هادي يا بادي وأنت رجائي في كل شدة يا باعث يا وارث وأنت رجائي في كل شدة يا طالب يا غالب وأنت رجائي في كل شدة سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر